السلام عليكم. اليوم غادي نجيو ندويو على دراغون بول سوبر ليبيزود 40. ومن بعد داك ليبيزود اللي كان فريمون احسن ليبيزود دراغون بول سوبر، دابا شويه نقصات شويه لا هايب وشويه ديال مع لانطونس ديال الكومبا نقصات شويه، ولكن كون ميم ليبيزود زوين. ليبيزود فين خليناه فاش غوكو يضرب الكامياميها و غادي نشوفو بان هيت دار توكيتو بايشي ديالو ولا واقيلا تاميليورا فيه ولا ما شنو، بحال تخشف في الكاميرا باش يمشي يضرب غوكو. حتى غوكو بحال بهاديك لا فيتيس ديالو تيرمون كيمشي بجد تا هو بحال كيوقف لو طون تقريبا. غادي يمشيو غادي يبغي غوكو غادي يبغي يضربو، ولكن هيت غادي يخوي بيه. و ديك الساعه فاش غادي نشوفو غادي لا غادي يبقى غيبقاو شويه بحال هكا مضاربين، وغوكو غادي يضربو واحد اللقطه غادي يقدر يشدو، غادي يضربو تالمو غادي يمشي غادي يضرب مع ديك الستاتيو اللي ديال شامبا. هو حيت من الاول غوكو ما كيجيش فيه الدقات، فاش كيجيبها فيه كيحالها معاه. ومن بعد ايت غادي اميليوري التوكيتو بايشي ديالو، غادي يقدر يفوت غوكو، غادي يضربو، غادي يضربو وغوكو غادي يطيح. وغادي شويه غادي يبقى غوكو غادي ينوض. غوكو من بعد غادي ينوض، هي اللي كنشوفو في البريفيو ديال الابيزود اللي فات كيبان لك طايح بحال هكا، ولكن كانت باينه حيت ما كانش محيد السوبر ساين بلو ديالو، دونك كانت باينه بان مازال غادي يبقى الكومبا. ديك الساعه غادي ينوض وغادي يقول لهم غوكو، غايقول لبيريس بغيتك تحيد لا ريغل ديال ما تقتلش في الكومبا، حيت هو انا اساسا لا بغى يستعمل لي التكنيك ديالو خصو يقشل، حيت هو ما كيقدرش يستعمل لي التكنيك داكشي علاش ما كيقدرش ما واعرش. لا بغى يمشي يكون في الماكسيموم ديالو خصو يكون كيقشل، خصو يقدر يقشل. داكشي اللي بغى يدير غوكو. وغادي يقول لي ايت بعدا بيريس ما غادي يبغيش، حيت غوكو غادي يكون اصلا دابا غوكو هو في لا ليميت ديالو، ولا دارو بحال هكاك بحال ايكون باور اب ديال ايت. دونك ايت لا يربح وبيريس ما بغاش، وشامبا غادي يكون بغا، غادي يبقاو مضاربين بيناتهم. وايت غادي يقول غوكو بالنسبه ليهم حنايا غير كيلعبوا بينا، راه ما كيتسوقوش لينا اصلا، هما غير كيلعبوا بينا، حنا لعاب ما كيلعبوا بينا كيف ما بغاو. ويقول ليه غوكو ما تخافش، عندي الحل. غادي يقول لي نتمنى نتلاقاو مره اخرى ونكملوا شي كومبا مره اخرى. وغادي يمشي وغادي ينقز يخرج من لوغيك وغادي يخسر. وهنا الناس بزاف بداو كيغوتوا علاش كنشوف لي فورما، علاش غوكو دارها ما خايبه. ما اصلا غوكو كان غادي يخسر حيت وصل لا ليميت ديالو، ما يقدرش يكون بقى غير شي 1 مينوت من بعد غادي يطيح، ما يقدرش يكمل. دونك هو بالنسبه ليه ديفيا لي ديو دو لا ديستركسيون وخرج بحال ابوندونا بحال ديفيا بيروس. وهنا باش كتشوف بيروس تبدل. كان بيروس هذاك اللي شفناه في الاول ديال غادي يجي في لاطير غادي يقلب على سوبر ساين غود، غادي يدار معاه وغادي يفرقع كلشي، كان باقي بحال هكا كون قشل غوكو ما غادي يضحكش معاه. دابا بدا كيقول علاش صافي هادشي ما دارش، ما كانش شي رياكسيون ديالو. كيف ما نشوفو شامبون بعد هو غادي يدور فيهم، وبحال هكا كان خصو يكون بيروس. ولكن هنا باش كتشوف بان بيروس بحال تاطاشا مع غوكو وباغيه يوعر باش هو شي نهار يدار معاه ولا باش يشد بلاصتو في الديو ديال لا ديستركسيون ولا ما نعرف. ومن بعد كنشوفوا بان موناكا جا سنوك موناكا لا هايب عليه من هادي شحال شي 10 ديال زيبيزود ولا شحال يلا هايب عليه.
فاش غادي يجي غادي يدخل لاسين هذاك الشيء، وغادي يجي غادي يضرب ايد. وايد ديك الساعه غادي يفهم بان موناكا راه حتى لعبه، راه غير تخربيق، راه وعيان بزاف. وغادي يبقى يشوف، غادي يدير، غادي هذيك الساعه سوا غادي يتلاح من، غادي يدير راسو راه ضربو، غادي يتلاح من لو رينغ، غادي يطيح، غادي يخسر. هذيك الساعه يونيفرسات غادي يربح. هنا بالنسبه ليا ما كنتش كنتسناها، ولكن فاش شفتها بديت كنقول علاش ما فكرتش فيها، علاش هادي فريمون انتريسونت. حيت ايت برومييرمون، ايت هو عنده 1000 عام، اكثر من 1000 عام، عمرو تلاقى مع شي ادفيرسير واعر، عمرو تلاقى مع شي واحد اللي غادي يقدر يربحو. هنا فاش تلاقى مع غوكو عجباتو لا سونساسيون ديال المضاربه، حيت ديما تيغلبهم دغيا، ديما تيغلبهم بهذاك التكنيك ديالو، صافي ما كيقتلهم ديريكت، ما كيتضاربش. دونك فاش تلاقى مع غوكو بحال نفس السونتيمون اللي عند غوكو بحال هو اللي عند الاخر، وشاف بان واحد البرهوش مع هو عنده 1000 عام، والاخر يلاه عنده شي 60 ولا 70 عام، كيشوف برهوش ديفيا لي ديو دا ديستركسيون ودار ما بغا. علاش هو ما يديرهاش؟ داكشي علاش نقز. وفاش مشى عند شامبا، اول حاجه قال لي ما بقيتش باغي لو كوب، خليني نمشي. عرف راسو راه قفرها، ولكن فهمتي بحال كيشوف واش غادي يضارب ولا واش خاصو يضارب ولا لا. ديك الساعه شامبا غادي يتعصب عليهم، غايقول لهم ما بقيتش لكم كاملين وداك الشيء. وديك الساعه فاش غادي يجي غادي غتكون فادوس وويس، غادي يقول له شوف شكون غادي يبان لك راه بان جا زينو. واش سميتو زينو ولا زين او؟ حيت لا كان زين او هي لو روا زين، ولا كان سميتو زينو. دونك هذا بالنسبه لي انا هو لو روا، حيت اصلا بيروس وشامبا خايفين منه، و بحال عندهم ان ريسبي عليه. واش ريسبي حيت هو واعر بزاف، واعر من لي ديو د لا ديستركسيون. محال بالنسبه لي، محال. وانا بالنسبه لي كيحترموه حيت هو الغوا وصافي، بحال كيف ما العادي، ما هو الملك وصافي، ما خصكش تحترمو، ما كاين ما عندك ما دير، احترمو وصافي. داكشي علاش ويس والاخر. وهي مزيانه فاش داروا لنا بحال هكا. هذا سي سور. انا باقي ما قريتش لي تيتر ديال لي زيبيزود جايين، وما قريتش شي نوبسي ديال شي الاخر، دونك هادشي ماشي سبويل. دونك ما زعما راه غير كنقول زينو هو ايكون هو لو روا ديال، زعما هو لو ديو ديال لي 12 انيفير كاملين. هادشي اللي كتبان ليا يكون هو لو روا ديال لي 12 انيفير. دونك اكثر من لي ديو د لا ديستركسيون. كنا في الاول كايو وداكشي الكايوشين وتخربيق، انا ما عرفتش الترتيب ديالهم وداكشي، ولكن المهم هذاك شفنا الترتيب في لا سيري ديالهم. ومن بعد شفنا لي ديو د لا ديستركسيون، ما عرفتش ويس يكون تقريبا في نفس النيفو ديال ولا اكثر، نيفو اكثر ديال بيريز. عاد كاين هذا يكون هذا فوق منهم، حيت هو زعما كيفاش نقولوا لا هو الشيف ديال كلشي وصافي. حيت نورمال يكونوا 12 انيفير، 12 لي روا دي ديستركسيون، خاص شي واحد اللي يشدهم الفوق. دونك هو هذا ودي يكون جا، وكاينين معاه جوج لي غارد. كنقول بان عنده جوج لي غارد، هذوك لي غارد يكونوا انيوش زعما واعرين بحال بيريز، زعما داكشي فريمون انتريسون. خصنا نشوفو، حيت فريمون انتريسون داكشي. خصنا نشوفو كيفاش زعما لا بيسونس وداكشي كيفاش غادا، ومزيان. واش عاوتاني الا كان واعر هذاك اكثر من لي ديو د لا ديستركسيون، غادي يكون واحد لو بوفوار اللي اصلا طورياما قال بان غوكو عمرو باقي لحد الان باقي ما متخيلوش غادي يوصل لعند البيروس ويس. دونك باش يوصل لهداك راه سي امبوسيبل. دونك انتريسون. نقدروا نساليو في
فهاد دراغون بول. غوكو ماشي هو اوعر واحد، حيت ديما في لي دراغون بول كنا كنسالوه بان غوكو هو اوعر واحد. دونك انتريسون نشوف. وحتى في لافان ديال دراغون بول زد، فاش غادي يكون من بعد 10 ولا ما شنو، ويكون واحد لو تورنو غيديروا هذاك لو تورنو غوكو غادي يمشي ليه باش يتلاقى مع اوب. كان ديك الساعه كنا عارفين بان غوكو تيرمو ولا هو اوعر واحد حتى جاه الملل، ما بقى يدير داكشي علاش مشى كيتريني بأوب كيوعر كيترينا به باش يولي واعر باش يقدر يدار معاه. دونك الا شفنا بان شفنا هادي مع هادشي اللي كنشوفو دابا، هو اوعر واحد، ولكن النسبه في سوبر باقي ماشي هو اوعر واحد. ودوك لي بوفوار اللي كنشوفو محالش يوصل لهم. داكشي اللي خصنا نشوفو فريمون. خصنا ما عرفتش، خصنا نشوفو زعما لا فان ديال هادي فين غتوصل. بون كنتمنى ليبيزود يعجبكم والفيديو عجباتكم، لا وسبسكرايب شوفوا لي دوطخ فيديو، لايك لا عجباتكم، وكومونتيو بان نشوف قولوا لي شنو هاد الزينو زعما شنو كتسناو منه. واش شي واحد فريمون يكون واعر ولا غير اغوا، حيت فريمون انتريسون خصنا نعرفوا شنو كاين شنو وراه خونا. وكنتمنى عجبتكم الفيديو. ساعه سعيده.